السلام عليكم خياتي، ان شاء الله كان تكونوا بخير وصحة ومهنيين. نتوما تشوفوا فيديو تاع نهار اليوم اللي مالي بالنشاط والحيوية وليه ليه كما يقولوا. ما تنسايش ديري لي abonner لا كي تشوفي في الفيديو، ديري j'aime واشتركي في القناة اذا معليش. زعما شوفوا، انا جاوني ضياف الغفلة، في ماشي شغل يقول ضياف، قالوا لي اليوم في الليل، تسمى انا صباح ليك ليا المولوديه. حبيت نشارك مع خياتي كيفاش نقسم نهاري كي يكونوا عندي ضياف الغفلة. اول حاجة بديت، انا قلت لكم كي نكون مبازيه على الغداء ولا على العشاء، تسمى القهوة ندير بوخفيف، القهوة حليب، ندير حاجة خفيفة. ولا غير راكو على بالكم مع الرحلة ولا اخر، ماني دايرة ni gâteau ni في الفريغو، ماني موجده ما والو. راني كي عيط لي الضيف الو راني جاي، نقسم وقتي ونبدا نخدم هكذا. خياتي ما تنساوناش ب j'aime وتعليق شباب كيما نتوما، ونبداو. شوفوا هنايا كانوا جاييني القهوة حليب والعشاء. غسلت service تاعي، سنيوه تاعي مسحتها. تحبي ديري لها napperon ديري، هما دوكا ماهوش يديروا، بصح انتي تحبي ديري كيما يهوالك، كيما يقول لك ال gusto تاعك ديري. نص انا شوف نموت كي يقول لي واحد ضياف راهم جايينك غفلة، جاي بلا ما يقول. l'essentiel ضيف، الضيف يجيب بركته، يجيب خيره، يجيب رزقه، طيح البركة. وشنو كاينه حاجة تعلموا تحبوا الضيف، تحبوا الناس، تحبوا الخير لبعضاكم. كاينه حاجة ثانية نقولها لضيافي، انا راني نهضر على روحي، هادو بالله من كلمة انا. كي تجي لداري جيبي ولادك، جيبي بناتك، وما تقولي لهمش ما تاكلوش، توصيهم في الدار ما تاكلوش ما تشربوش، خليهم يشربوا، خليهم يدفقوا، خليهم يخيروا الكاطو اللي يحبوه. كلا عضه عجباتو تاع الشوكولا خليه ياكلها. انا لا درت الحلوة، درتها باش نتوم تاكلوا ضيافي وباش وليداتكم ياكلوا. هذيك تاع تروحي توصية وتقولي له اسمع انا رايحين دار الناس، بالك تاكل، بالك تحشمني، بالك تبهدلني. انايا كي تجوا لعندي، انا نهضر على ضيافي، اروحوا براحتكم، خذوا راحتكم. كي تروحوا وتاكلوا تشبعوا تروحوا فرحانين، ساهل، كاين الاومو كاين la javel، نخدم شغلي براحتي. l'essentiel انا الضيف تاعي نحب يكون على راحته ويكون على عيني وعلى راسي. ان شاء الله فهمتوني، parce que والله العظيم يا خياتي غير لي يفرح بالضيف، عمري لي يفرح بالضيف، يقول لك كي يعود رايح الضيف يدي معاه 40 مرض، والضيف الدار اللي فيها ضياف فيها البركة. شفتوني وجدت service تاع الطابله تاعي تاع القهوة حليب، préparé sablé. واش درت انا؟ غير نص الصباح درت عجنه تاع صابلي، وحده درتها شوكولا والاخرى درتها بيضة، باش درتها صابلي هذه تاع المعجون، ودرت الهليلات هذو بالشيكولا، ودرت هذو les oursins، كاطو خفيف ظريف. درت المسمن تاعي، كنت في هذاك الليل درت المسمن تاعي، صباح سخنته برك حطيته على المعجون. خبزه مسكوتشو درتها في نصاف الليالي ويا دلالي، والصباح تسمى واش يشربوا مع قهوة حليب راني وجدته. قلت لكم انا كي يعيطوا لي زعما ويقولوا لي راني جايين مع العشاء ولا الغدا، كي نبازي على الغدا وعلى العشاء والقهوة حليب. راكم تشوفوا درت مسمن، درت صابلي الهليلات هذوك، ودرت les oursins، درت خبيزه تاع المسكوتشو، شوية تاع المعجون، والحمد لله يا ربي. قهوة حليب. انا هنايا راني في الصالون تاعي، مازال ما جبت canapé يات، مازال ما شبحت الدنيا. l'essentiel كي نوجد ون installer روحي bien نوري لكم. اما لا شربوا ضيافي قهوة بالصحة والراحة. رحت درت جواز تاع لوبيا ماشطو بالدجاج، درت شريبه فريك. الله الله، نقول لكم حاجة، ولات عندي شربه قوة من الاخر، شربه فريك تاعي بنينه، مانيش نشكر في روحي. ودرت الحميس هنا كيما راكم تشوفوا معاكم، وقليت بطاطا مقلية مع الاخر. كي جيت نحط نوجد الطبسي تاعي تاع سقيت الجواز ودرت ال morceau تاع الدجاج، درت شوية في ال côté بطاطا مقلية. الضغط والجري ومنا اكو على بالكم، قلت لكم كي نقدر نصور لكم الطابله والله غير على عيني وعلى راسي، كي ما نقدرش عرفوا بلي يكونوا فيها رجال ومنا ومنين، تما ما نقدرش، الله غالب. هنا وجدت الحميس تاعي، درت شلاضه بوخفيف، من بعد ندير لها غير la vinaigrette. انا نوجدها نغسلها وال betterave نغلي ن râper الاخرين ونحطها في فريجيدير، مع الاخر ندير غير la vinaigrette. الحميس normal، كاين اللي يحبوا ياكلوا بارد وكاين اللي يحب ياكلوا سخون. هنا هاوليك شوفوا وجدت. ما تلوحوش عينيكم القفه هذيك اللي من هي كنت حاطتها منا. غسلت service à table تاعي، درت هذا ال noir، الفراشط، المغارف، الكيسان تاع الكازوز في الليل غسلتهم كامل. وهنا ليك الشربه تاعي، ضياف تاعي اللي جاو ما نحبوش كي ندير لهم الحشيشه من الفوق والنعناع، خليتها simple هكذا بصحتهم، جات بنينه. ان شاء الله يكون عجبهم الحال ويكونوا كما قلت لكم خفاف وظراف. هذا المطلوع كان جبته لي عجوزتي ربي يطول في عمرها كثر خيرها، وجات تعشات معاهم، تغدات معاهم عفوا، وهاوليك تعشات معاهم parce que انا بديت قهوة حليب ومن بعد الغداء ومن بعد ريحوا العشاء ودرت سهره خفيفة. هذا الطبسي ما على باليش كيف الزهر صورته لكم، والله ما كان في ال programme باش نصور لكم. اللي حطيتهم كانوا بزاف شابين على هذه. ومن بعد في الليل كما راكم تشوفوا طيبت لاتاي، درت سهره خفيفة، طيبت لاتاي كاوكاو، طيبنا ال maïs كما راكم تشوفوا هكذا، بسبوسه هذيك بالشوكولا مشربه وبزاف بزاف بنينه. حطيت العنب والبنان ودرت ال flan، يعني الجود من الوجود، ودرت حاجة يعني خفيفة. وش قلت لكم، انا درت نحط ونمد باش ولادكم ياكلوا، باش تفرحوا وبالصحه والراحة ويفرحوا وياكلوا، وخلوا ذراري على طبيعتهم، ماشي كيما حنا بكري كانوا يعنكر فيك هاك بعينيها تحطي ليك الحاجة. لا لا، روحوا معاهم فهموهم غير بالسياسة، وهذو هما ذراري يقعدوا ذراري، ما عندك ما راح تواسي فيهم. وبصحتكم ومرحبا بكم.